السلام عليكم. كنشوف les vidéos بزاف على سمو مبدع المعجزات. قال لك بأنه مريض والطبيب ديالو. احنا من عندنا حتى حنايا غادي نعملوا واحد كتعبير بما قام به. خصنا ناخذوه كموعظة. غادي نكريو الكيران كزيارة المحبوب ديالنا الفقيه بن صالح كلها غادية تمشي باش تواسيه بالآلام. هذاك المرض غادي يكون غير الآلام ديالهم هما ديال ما دار وهذا. وبما انه هذا وقع في هذه الحالات هذه خصهم يواسيوه ويدخلوا ليه ديك الكلمة اللي كانت هي معجزة ديال عفا الله عما سلف. هما غادي كاع يجتهدوا لان عفا الله عما سلف، وكنشوفوا غير السلف، وكنشوفوا غير السلفات، وكنشوفوا غير اسمو تزاد في الترمومتر بحال زادو. حنا غادي نديرو حاجة اخرى ثاني، غادي نقدموها ليه، غادي نديرو نقولوا ليه عفا الله عما تلف. والعقوبة الاخرين ثاني في السبيطارات حنا موجودين. القلب ديالنا كبير، حنا ولاد الناس، ماشي زعما على ما الخدمة اللي خدم. حيت اللي طلعت يقول لك خدمناكم، وكاين اللي كيقول لك ما جينا الا باش نخدمو، وفعلا خدمونا، وخصنا حتى حنا نكونوا ولاد الناس نردوا لهم الجميل ديالهم. وتحياتي، تحياتي بالمقلوبه، تحياتي. قلت شي حاجة ديال اللعيبة بغا يضربني بورزو كاع على الحال.